كرمت الجامعة الأمريكية ببيروت عملاقة الأغنية اللبنانية الفنانة الراحلة صباح بحفل حضر حشد من أهالي السياسة الإعلام والمجتمع، وأحيت هالحفل الفرقة الموسيقية لبرنامج زكي نصيف فقدمت أجمل الأغاني الخاصة بالشحرورة مثل على البساطة، يا دلع، مسيناكم، عن ندى، أهلا بهالطلي، تعالى وتتعمر يا دار وغيرها الكتير. حضر هالحفل شقيق الصبوحة روجيف غالي وابنة شقيقتها كلودا عقل اللي بدورن شكروا الجامعة على خطوة الرأي. أما طلاب الجامعة ورغم صغر سنن كانت أغاني الصبوحة على لسانهم طيلة الحفل، الأمر اللي بيأكد أهمية الإرث الفني الخالد اللي تركته الشحرورة وراها.